مرة تحلمت ماخذ 3 نسوان، متونس وقاعد منتجي بصفهن. من صار الصبح وتبسمت قدام مرتي وقمت اسولف بالحلم عنهن. قالت عيد بالله تحلمت بالليل وانا بلا قلب قدام هوصفهن، اشو صارت طلابه وعركه وسط البيت وكثر ذاك الحديث وقالت تحبهن. قلت الله اكبر، حلم كان بليل حتى احلام لازم ما نسولفهن. قالت ايه حلم، دلينا هالهن وين، اطب براس عقلك هسه ووصلهن واقلبها عزة والنايحة بكل بيت وخرط خدود كل من هلهلت منهن. المهم لما اغراض البيت راد تروح، ولو هن الاغراض تكسرن كلهن، هي دفعت بلع واللي ينكسر ينعاد. صلح الحلم قالت لا تصلحهن، هي دفعت بلع واللي ينكسر ينعاد. صلح الحلم قالت لا تصلحهن. واخيرا صار حل، واخيرا صار حل، ووافقت مجبور. شروط اللي عندها لازم الا نفذهن، الا تنام هسه وتحلم انت النوب وترجع بالحلم لازم تطلقها.